الرسول عليه الصلاة والسلام جاو ليه وقالوا له: يا رسول الله، ان فلانا يبيت يصلي، يبات يقوم في الليل، ماشي غير يصلي برك صلوات الظهر والعصر، يبيت يصلي ويصبح فيسرق. في الصباح، في النهار يروح يسرق في ال marché، يروح منا ومنا يسرق، يسرق السيارات ويسرق هواتف الناس. هذا الانسان اللي راح يسرق هذا، علاش ما قالوش النبي صلى الله عليه وسلم، قالوا له غير قول له الصلاة تاعك حبسها، الصلاة كاين باطله، كيما نقولوا احنا. احنا هكذا نقولوا احنا، وحنا نلعبوها شغل زعما عندنا وجه واحد. الدين قلت لك ماهوش تاعك ولا تاعي، الدين تاع الله تبارك وتعالى، فلذلك احنا نتبعوا ونسكتوا. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام، قال لهم: ستنهاه صلاته. ما قال لهمش قولوا له يكمل يسرق، لا لا، قال لهم خلوه يصلي. احنا الانسان كي يجي لنا قال لك: يا شيخ، والله انا يعني عندي نصلي وكذا، بصح راني مبتلى بهذيك الفعل، ندير هذه وندير هذه وندير هذه. انا ما نقولوش كمل دير هذاك الفعل هذاك، ما نسكت له على هذاك الفعل. نقول له: شوف، انت نوي تتوب الى الله تبارك وتعالى، بصح الصلاة ما تفرطش فيها، وما دام راك تصلي وعندك rendez-vous ات مع الله تبارك وتعالى، كما يقول عندك مواعيد مع الله، هذه المواعيد اللي مع الله انت اغتنمها. كي تدخل على الله عز وجل في صلاتك ابكي له الله عز وجل، ابكي له، ابكي له، وتكلم معه في سجودك وقل له: يا ربي لا تقبضني على هذا الحال. وابكي له، قل له: يا ربي ما تخلينيش نموت على الحال هذه.